مكلا انسين نتطقمكن كتنسا خمتخلا تفلت عدد خونا سلام تعناي هابدلي ناي معد تعنا channel تخاتلتي عاوزنا لومي تعنا فيديونا بزعوا مكلا انسين ناوسدكن كتنسالو تخلا مخنيات تاي خمس خوانينا كنري كسع موداتا زي فيديو كتكتختلا بتحتنا نقدم ولا قوات انسي مكلا مدحانيتات تنسنا مكلا العل عامين تهلو حدا جزيجن نتطقمكنو كلخن تنسخ في التاريخ اليو مكلا تنسين نتطقمكن بزخونه مخنيات كتنسات خلايخن نتصاورك اكتيف ندحر كوينكن مكلا تنسي إنا وسدكن كتنسات خلا نتصاورك اكتيف مخان مالت انتي مالتيو انتي لكن دما معالتاوي وي دما ببخلتا وي سلستا معالتا فلالاي تصاورك وتفصمان تخوينكن بزا اقاطامتات ناي متناس عدلكن كوسخي خاليو ازوم نايت انسي مكالاخل مدحانيتات بسنة سرعات اندحر توصدوو 9 ميتاوي ناي مكالاخل تخودلوهم يو ازا مالت متقنو خيك انسكن عب ساعاتو اندحر توصدا مالتيو بتخكل نزي تقامو دق انستيغن 9 ميتاو طرحيوم ككالاخلو زخولو مالتيو ازوم كلتيو هرمونن حدا عينت هرمونن زحازو مدحانيتات 9 ميتاوي غودللوهم يو بزحات دق انستيو زوصدو متن مدحانيت يرسعو وي دما يغاغيو ين حدا اندما اتزوسدو زنبرا مدحانيت مسودا قال مدحانيت ممصع يزنقعمو تنسي نخفطر مخنيات يخون بفلاي دما از دنگتنيا تنسي زفطر اكتيف زخونه صتاورك تغبر انت خوينكن يو قال دما ازوم مكلاخل تنسي كنيناتات وي كا مدحانيتات ميتاوي كيسرح زغورو مخنيات انتي مخانو كنرينا متى حدا نزوم مدحانيتات كيسرحو زغورو مخنيات كل غزي او تمساسال ساعات زي موساديو نزي مدحانيت توسدالو ساعات فلوط ويكا تمساسال ساعات كون الله لو ما انتي مدحانيت زوسدكنالو ساعات صحون بتمساسال ساعات توسدا يغبا نشتي ناي غزي كفتت تهاليو امو دما او صوتاورك هيوتكن اكتيف انتخينكن تنسخ في التاريخ اليو كالي دما اتي توسدو زنبركن متان اندحر رسيخنو اب سمنت ناي هرمون متانكن بفطنت قنس يخل مالتي ازوم ناي تنس مكلاخلي كنيناتات وي مدحانيتات او وشطوم هرمونات يوم حيزم زلو سلازي ازوم مدحانيتات كتوس داخلخن ناي بروجسترون يكون ناي استروجين هرمون بالانس وي كام متطان يوم سرحم سلازي توس دوز نبركن ناي مدحانيت متان وي كادوزيج اندحر رسيخن ازي اب مدحانيت زلو هرمون متانو خنس اب ناي اوفيليشن فيز انت نيركن دما انقعو خلقا يغبر مالتي اوفيليشن تخايدلو مالت دما ناي متناس عدلكن زلعالي يغورلو سلازي ازوم نايت انس مكالاخل مدحانيتات مزحتيوم زسرحو اوفيليشن كيكايد يوم زكالاخلو متن ناي توسدو مدحانيت مسترسعا وي كا مستقنسا كن اوفيليشن كيكايد سلازغبر تنسي ناي مفتر عدلو لعل يخونلو مالتي كال دما ازوم نايت انس مكالاخل مدحانيتات افكتيف كيخونو زغبر مخنيات الكول زلو مستات بوزحي مستايو ابني الكول سوس زلوا دق انستيو تاي ايو زغطمن انتلنا ات مدحاني زوسدالو ساعات يرسعومو مسوسدو دما فوميتويكا نعاو كبلن يجمر مالتي از زرينا دما سمنتن نز هرمون مقبال كم زي كاليو زملاخت بز مخنيات دما ناي هرمون متن كقنس يغبر ازي دما اوفيليشن نخغبرا مخنيات يخون مالتي اوفيليشن تخايدلو مالت دما ناي متناس عدلكن زلعالي يغورلو كال ازوم نايت انس مكلاخل مدحانيتات بتخكل كيسرحو زغبر مخنيات لك از نايت انس مكلاخل مدحانيت او توسدالو ساعات كال ناي فيتامين سبلمنتس توسدا انت خوينكن يو نزيد انس مكلاخل مدحانيت باغواو كيسرح زغورو مزوم ناي فيتامين سبلمنتس ويكا كالوت ناي انتيبايوتيك مدحانيتس مس نايت انسي مكلاخل مدحانيتات حاويسكن تطقمو انت خوينكن تنسخ في التاريخ اليو سلازي نزنايت انس مكلاخل مدحانيت مزوم سابلمنتس حاويسكن كيتوسدا مغنياتو تنسخ في التاريخ اليو حز دما ازوم نايت انس مكلاخل مدحانيتات بتخكل سرحهم كيسرحو زغورو مغنياتات بمنتاي نكلاخلو وي نستخاخلو زبلينا خنري ازنايت انس مكلاخل مدحانيت ويكا كنينا او تخكلنيا ساعاتن اتخل غزي توسدو متانن بسرعات موساد كدليكن يو نزك حجزكن زخيل ميلا متقام نابنت او ورقات مصحف ديو ولا موبايلكم بمصحف الارم بمملان كتقطاطورو تخلايخن كال دما نزوم مدحانيتات مساحوي كادرار او تبلعالو غزي معلتاي تغورو منقسقاس
እንተትወስዶ ይምከር ማለት እዩ ብፍላይ ድማ ፕሮጀስትሮን ጥራሕ ዝሓዙ ክኒናታት ተጥቀማ እንተኮይንክን ነዚ መድሓኒት መዓልታዊ ኣብ ተመሳሳሊ ሰዓት ይኽን ክትወስዶ ዝግባእ እትወስዶ መጠን ወይ ድማ እትወስዳሉ ሰዓት እንተዛቢዕክኖ ሙሉእ ንሙሉእ እንተዘሊልክኖ ናይ ሆርሞን መጠንክን ብፍጥነት ክቕንስ ይገብሮ እዚ ድማ ኦቪሌሽን ክፍጠር ጥንስውን ክፍጠርን ይገብር ስለዚ መጠን እትወስዶ መድሓኒትን ተወስዳሉ ሰዓትን እንተዛቢዕክን ንዝቕፅሉ መዓልትታት ካብ ጾታዊ ርክብ ክትቁጠባ ይግባእ ማለት እዩ ስፔሻሊ ነዚ መከላኸሊ ጥንሲ መድሓኒት ኣብ ተወስዳሉ ግዜ ኣክቲቭ ዝኾነ ናይ ጾታዊ ርክብ ህይወት እንተነይርክን ካብ ጾታዊ ርክብ ንቑሩ መዓልትታት ክትርሕቃ ይግባእ እንድሕር ጾታዊ ርክብ ትገብራ ኮይንክን ግን ከም ኮንዶም ዝመሳሰሉ ተወሳኽቲ መከላኸሊ ጥንሲ ምጥቃም ከድልየክን እዩ ካልእ ነዞም መድሓኒታት ብምንታይ መልክዕና ትክክለኛ ስርሖም ክሰርሑ ንገብሮም ዝብል ምስሊ ንርኢ ድማ ነዞም መድሓኒታት ቅድም ክብል ከም ዝገለጽናዮም ምስ ካልኦት ሳፕሊመንትስ ሓዋዊስና ብዘይ ምጥቃም አንቶ ክገልጾ ከም ዝፈተንኩ ሓደ ካብ ሓኪም ዝተኣዘዙ መድሓኒታት ከም ሕማም መዐገሲ መድሓኒታት ከም አንቲባዮቲክ መድሓኒታት ከም ቫይታሚን ሳፕሊመንትስ ዝመሳሰሉ ብፍጹም ምዚ ናይ ጥንሲ መከላኸሊ መድሓኒት ሓዋዊስካ ዘይምውሳድ ንምንታይ እንተይልክን ድማ ውህደት ብምፍጣር ነዚ ናይ ጥንሲ መከላኸሊ መድሓኒት ብስነ ስርዓት ስርሑ ከይሰርሕ ክገብርዎ ይኽእሉ እዮም ክቡራት ተኸታተልቲ ማዕዲ ጥዕና ኣብ ላዕሊ ክገልጾ ከም ዝመከርኩ መከላኸሊ ጥንሲ መድሓኒታት እናወሰድክን ክትጠንሳ ትኽእላ ምክንያታት ብንእሽቱን ምግላጽ ፈቲነ ኣለኹ ስለዚ ነዞም ዝገለጽናዮም ምክንያታት ብምውጋድ ወይ ድማ ካብዞም ምክንያታት ብምርሓቅ እቲ መድሓኒት ብትክክል ስርሑ ንክሰርሕ ምግባር ትኽእላ ኢኽን ማለት እዩ እዚ ቪድዮ ጠቃሚ ከም ዝነበረ ተስፋ ይገብር ቀጻሊ ብኻልእ ጠቃሚ ቪድዮ ንጥዕናኩም ሓጋዝ ብዝኾነ ቪድዮን ክሳዕ ንራኸ ሰላም